السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا النهاردة هو خناقات الأطفال. فيديو مهم جدا لكل لأن هشرح فيه التصرف الصحيح على حسب عمر الطفل، فتابعيني للنهاية واشتركي ودعمي القناة بالإعجاب والتعليق تحت الفيديو. ماما، من النهاردة أنا وفريدة مش أصحاب، أنا بكرهها، وبعد إذنك ما تكلميهاش ولا تفكريني بيها. مامي واحد: لا طبعا، انتي وفريدة صحاب وما ينفعش ابدا تقولي كده على صاحبتك. مامي اتنين: اوه، شكلك زعلانة قوي من فريدة، وعشان هي صاحبتك قوي فاتجرحتي منها قوي. انا اسفة انك حاسة الاحساس الوحش ده، ونفسي يمشي بسرعة من قلبك. يا ترى في حاجة اقدر اعملها تريحك شوية؟ تحبي مثلا نقعد نتكلم وتحكي لي اللي حصل، ولا نعمل فشار ونتفرج على فيلم سوا؟ يا ترى انتي مين فيهم؟ لو رقم واحد علقي بقلب، ولو رقم اتنين علقي بقلبين. الحقيقة أنا قبل ما أقرأ في الموضوع كنت 100% هكون مامي رقم واحد، وده مش رد فعل لطفلي بس، لأ، ده كان رد فعل لكل اللي حواليا، والحقيقة هو بيزعل قوي قوي. دايما أول رد فعل لينا في المواقف العاطفية خاصة مع أطفالنا بيكون الإنكار والتضييع، بمعنى اني بقنع الشخص اللي بيشتكي ان احساسه غلط، وبشتت انتباهه عشان اقفل الموضوع بسرعة، اعتقادا مني ان كده بحميه من الاحاسيس الوحشة دي. ومع الاسف من هنا تبتدي الامراض النفسية والخلافات العاطفية والمشاكل الاسرية. رغم ان دايما بنصح اي انها تشتت انتباه الطفل اللي اقل من 4 سنين في مواقف كتير الا المشاعر. أرجوكم إلا المشاعر. يعني ما يكونش ابنك بيعيط عشان وقع تقوليله لا انت كويس، بص العصفورة. ما يجيش يشتكي من أخوه أو صديقه تقوليله لا انت بتحبوا بعض ولازم تصالحوا. الأطفال ممكن يتخانقوا مع أخواتهم أو أصحابهم لأسباب كتير قوي، ممكن على لعبة، ممكن على وجهات نظر، أو احتد النقاش بينهم، ممكن يتريقوا على بعض، ممكن حاجات تانية كتير جدا. المشكلة بقى ان الطفل ايا كان عمره ما بيعرفش ابدا يتحكم في مشاعره، ودايما بينفعل زيادة عن اللزوم ويندفع في التصرفات وردود الافعال، وده بيخلي الخناقة تكبر جدا وبسرعة قوي وممكن توصل للقطيعة. وبصراحة برضو خناقات الأطفال دي بتقلق جدا الآباء والأمهات، وبتخليهم في لحظة يشوفوا مستقبل مظلم منتظر طفلهم وهو عايش وحيد منبوذ عن العالم كله لأنه فشل يحافظ على أصحابه. وعشان يتجنبوا المستقبل ده بيجبروا طفلهم يضحي ويبذل الغالي والرخيص لدرجة التذلل لأصحابه عشان يفضلوا معاه، وبكده بيكونوا فعلا رسموا المستقبل المظلم ده بإيديهم. تخيلوا ان الخناقات دي صحية وبتساعد الطفل انه يبني شخصيته ويتعلم يسيطر على مشاعره ويوجهها صح، وكمان يكتسب مهارات اجتماعية كتير جدا لحد ما يقدر يدخل في علاقة اجتماعية صحية تسنده وتدعمه مدى الحياة. دورنا بقى ان احنا نساعد الطفل يخرج من الموقف بأكتر استفادة وأقل خسائر. عايزين نعلمه ازاي يعبر عن مشاعره وقت الخناق وبعده، ازاي يحكم على تصرفات الآخرين ويفسرها صح، ازاي دايما يلتمس الأعذار للآخرين، ازاي يدخل في نقاش حاد بدون ما ينفعل ويعلي صوته ويغلط، ازاي يعبر عن أفكاره صح وقت الانفعال، ازاي يدي فرصة للطرف التاني انه يعبر عن نفسه، ازاي يركز في موضوع الخلاف وما يخلطش أحداث قديمة معاه، ازاي يتدارك خطأه ويعتذر لو ثبت الغلط عليه. مهم قوي برضو ان احنا نتدخل في الوقت المناسب، وده بنعرفه من الطفل نفسه لما بنديله مساحته من الحرية ونطلب منه يعرفنا لو احتاج مساعدة. اصل احنا لازم نسيب الطفل يحاول يحل مشاكله بنفسه من عمر صغير قوي عشان يتعلم بالتكرار والخطأ وياخد دروس صغيرة من الحياة في وجودنا ودعمنا عشان يكون جاهز يواجه لوحده الاختبارات الأصعب بعد كده. في حالات معينة لازم طبعا نتدخل بسرعة بدون استئذان، زي لما الخلاف يحتد قوي، لما يبتدوا يضربوا بعض أو يستخدموا ألفاظ سيئة أو يتنمروا على بعض.
تعالوا نشوف ازاي نتصرف صح على حسب عمر الطفل. الأطفال من 3 ل6 سنوات غالبا بتكون خلافاتهم على الألعاب وعلى الدور، وطبعا في السن الصغير ده ما بيعرفوش خالص يتحكموا في مشاعرهم ولا يفسروها صح. فممكن قوي الطفل يتخانق مع صديقه على حاجة مش مستاهلة إطلاقا، عشان هو كان جعان ومهبط وقتها، أو كان بطنه بتوجعه، أو مرهق وعايز ينام. وغالبا الخناقة بتكبر بسرعة وتنتهي بالبكاء. فالأفضل إن احنا نتدخل بسرعة أول ما نحس إن الموضوع بدأ يتطور ويفقد السيطرة. والأفضل تدخلنا يكون لمجرد الفض بينهم وتهدئة الموقف بدون أي مواعظ أو تعليمات. أنا شايفة إن اللعبة دي سببت مشكلة، فالأفضل إن احنا نشيلها على جنب ونلعب مع بعض لعبة تانية مسلية أكتر. إيه رأيكم نرسم رسمة تعبر عن أكلة حلوة بنحبها، ولا نعمل سباق على رجل واحدة؟ طبعا مش شرط ابدا يستجيبوا، بالعكس غالبا هتلاقي الخناقة استمرت، فوقتها تفصليهم عن بعض بهدوء. انا شايفة ان الافضل كل واحد يقعد في مكان لوحده ويلعب لعبة مختلفة، مادام اللعب الجماعي مش افضل حاجة النهاردة. ايه رأيكم كل واحد يفكر في قصة حلوة ويرتب احداثها في مخه، ونتقابل تاني هنا كمان ربع ساعة ونحكيهم سوا؟ ايا كان التصرف اللي هتعمليه لازم يكون اساسه التهدئة بدون لوم او نصايح. بعدين بقى ننصح ونوعظ، ويكون من خلال مواقف حياتية مش محاضرة بقولها للطفل. يعني تمثلي مثلا انت وباباه مواقف مشابهة طبيعية، ومن خلالها توصلوا للطفل يتصرف ازاي في الموقف ده، وتقولوا الخلاصة. زي مثلا لما بنتعاون مع بعض بنخلص اسرع ومحدش فينا بيتعب، او لما بنتشارك مع بعض بننبسط اكتر والحاجة بتكون اجمل. لو طفل في عمر المدرسة بين 6 ل 12 سنة، عادة بيكون اتعلم شوية ازاي يسيطر على مشاعره ويفهمها صح، وبيكون عقله اكبر من انه يتخانق على لعبة او دور في لعبة. بس برضو بيتخانقوا بسهولة لاختلاف وجهات النظر او للتنمر، وكمان بسهولة بيجرحوا مشاعر بعض. دورنا بقى ان احنا ندي الطفل فرصة يحل المشكلة لوحده، وما نتدخلش الا لو طلب مننا نتدخل، او حسينا ان الموضوع بدأ يكبر ويأزمه نفسيا. من 13 ل 19 سنة عادة بتكون خلافاتهم مع اصدقائهم على مواضيع اعمق بكتير، زي مثلا العلاقات العاطفية. بس برضو تفكيرهم بيكون اكبر، قدرتهم على التحليل واتخاذ القرار بتكون اكبر، مهاراتهم الاجتماعية بتكون شبه ناضجة. فدورنا هنا بيكون الدعم فقط والتوجيه بالتمثيل والمحاكاة. يعني أنا وتصرفاتي في مواقف مشابهة وطريقة تعبيري عن مشاعري وتوجيهها صح بكون القدوة والمثل لطفلي، والمفترض لو بعمل كده من لما اتولد هتبقى طبيعة فيا، وطفلي اوتوماتيك هيكون بيقلدني لما يوصل للمرحلة دي. يعني باختصار مش هتعب معاه عشان اعلمه، لاني بنيت صح من الاساس من الصغر، فمحتاجة بس اذكره بطبيعة فيه وانبهه لما يحيد عنها، بس طبعا بموافقته. يعني ما اجبروش ابدا يحكي لي عن اللي حصل، ولا استجوبه واضغط عليه، لا، اسيبه براحته، اديله مساحته من الحرية. وقت ما هو يفتح لي قلبه انصح بلطف وبطريقة الحوار اللي اتكلمنا عنها في فيديو الطفل العصبي الانفجاري، وكذلك في فيديو تربية المراهق، هتلاقوهم في وصف الفيديو وعلى القناة. نكتفي بكده النهاردة، واشوفكم في حلقات اجمل ان شاء الله. دمتم في صحة وسعادة.